هندسه حلوه ولا وحشه؟ بص، هي هندسه عامله زي البنت الحلوه بس من بعيد، بس يعني هي زي كراش كده، اول ما تقرب تكلمها تحس ان في بكابورت اتفتح. فهي هندسه عامله زيها، تبتدي كده في الاول انت تشدك كده، انت داخل هندسه، انت فاهم يعني ايه هندسه؟ اللي اهلك بيقولوا لك ان ما فيش غير كليات غيرها، فانت خلاص بتبقى حاسس ان انت دخلت الجنه. هندسه بقى حلم العمر. المهم اللي هي في الاول بتبتدي برضه تحسسك ان الدنيا سهله كده، ما فيش حاجه صعبه، مش زي ما الناس بتهول ومش عارفه ايه، بس هوب فجاه تروح مدياك على الامبوله. الامبوله هي اصلا علاقه مش محترمه، فما تنتظرش ما تيجي تضربك على فاك. المهم اللي هي شويه تقعد تضربك وبعدين فجاه دي تتعب، فتبتدي تديك راحه اسبوع مثلا، بس بعد الاسبوع ده ترجع تضرب اجمد من الاول، ما تعرفش ايه اللي بيحصل وما بيخفش. يعني هي برضه هو الريتم ماشي كده، اسبوعين تخف وبعدين ترجع تديك تاني، تخف وبعدين ترجع تديك تاني على طول، وانت قاعد ده كله مستسلم بقى خلاص، ما انت هتقضيها. وفي ناس بتقول لك لا وانا اهين نفسي على ايه، تخرج من الكليه اساسا، دي حاجه ثانيه لوحدها. المهم ان في هندسه اجازه نص السنه دي يعني هي ما تقدرش تقول عليها اجازه، هو انت يعني المحاضرات اتلغت في الاسبوعين دول، فانت طبيعي ان انت ما رحتش الكليه بقى، ما هو ما فيش محاضرات، بس الدكاتره ما بيبقوش عايزين برضه يحسسوك بالفضا، فبيدوك واجب تعمله في الاجازه، بس هم ما يعرفوش ان احنا بنقعد ندعي عليهم، او هم عارفين بس مبسوطين من كده، ما تعرفش بقى الدعاء ده بالنسبه لهم حاجه حلوه ولا ايه، ما تعرفش. ده غير بقى انك لما بتخش هندسه بيبقى بعدين هخش قسم ايه، بيبقى محدش اصلا قال لك ايه الاقسام دي ولا ايه، هي هم قالوا لك هندسه لكن ما قالولكش ان في كهرباء جوه وميكانيكا وطيران وطبي، ما حدش قال لك الكلام ده خالص. وانت داخل دخلت هندسه وبعدين بقى يعني هعمل ايه، فهو ده اصلا الكومن في هندسه جوه، هتلاقي كل الناس دخلت هندسه ومش عارفه بعديها هتعمل ايه، فما تستغربش انت شويه بعد ما هتعدي اعدادي انت هتعرف، وفي الاجازه كمان يعني مش في نهايه اعدادي مثلا، في ناس بتبقى داخله اصلا عارفه الاقسام اللي هي هتخشها خلاص، هي حابه الموضوع ده. في صحابي كانوا عايزين ميكانيكا، وفي ناس داخله عايزه تخش كهرباء، انا كنت داخل عايز كهرباء بس غيرت رايي. بس فدي هندسه باختصار. تخش بقى هندسه ولا لا؟ بص يعني الموضوع ده يتوقف على ميولك انت حابب هندسه ولا لا، انت حابب الموضوع ولا لا. لو مش حاببها ما تخشهاش، مش ابوك قال لك او مامتك قالت لك لا مالكش دعوه، انت شوف انت عايز ايه، لانك اصلا لو دخلتها وانت مش حاببها الموضوع مش هيبقى حلو خالص، يعني مش هيعجبك وانت تبقى زهقان. حتى يعني مثلا لو انت داخل هندسه وعجباك، الصعوبه اللي فيها هتبقى يعني انت بتقاوم بس عشان انت عايز توصل لحلم، لكن انت دلوقتي اصلا مش عاوزها، فتدخل في حاجه صعبه كمان والمفروض تقاوم عشان تنجح، وانت اصلا مش عايز الحكايه دي، فعارف صعبه ازاي متخيلها. بس بقى لو دخلت هندسه هقول لك حاجه، بص هي الكلمه دي مش الهندسه بس، لكل الكليات، اشتغل شغلتك اللي انت اتعلمتها اللي انت درستها، فاهمني؟ وحرام تتاكل في ارواح الناس. انت قدام دخلت هندسه فانت مسؤول على ارواح ناس، دخلت طب فانت مسؤول على ارواح ناس، تجاره فانت مسؤول على فلوس ناس، يعني ارواح ناس برضه في النهايه. فالموضوع كله لا من بعضه، وكل الكليات وحتى تربيه انت مسؤوله على ناس، وكل الناس دي خلي بالك، خلي عندك ضمير بس مش اكتر، يعني راعي ضميرك، بلاش تبقى دكتور طبيب يعني وتتاجر في ارواح الناس. خد الدواء ده وهو مش عنده حاجه اساسا، او واحد تروح موديه للدكتور ده ويروح للدكتور ده وانت عارف عنده ايه اساسا، او مش عارف اصلا مرض فبتفتيله في اي حاجه. ما بلاش، حرام بجد. انت برضه وانت داخل هندسه ما تخش قسم معين، ما تشتغلش شغل قسم تاني، عشان ده عيب يا حبيبي، عيب. ما تبقاش في كهرباء وتروح تصمم عماره عشان دي اسمها وساخه، انا بقول لك اهو، لانك اصلا ما بتبقاش عارف ايه الاساسيات، او ايه انت ما درستش اللي هم الخمس سنين اللي انت هتدرسهم في قسمك، فانت ما تعرفش اساسا ايه اللي المفروض يحصل. طب انا عايز اخش هندسه بس خايف من علم الرياضه في الماس، ما تخافش من حاجه، خش ذاكر اعمل اللي عليك، وانت قدام عملت اللي عليك فربنا مش هيكسفك ان شاء الله. اما لو ربنا ما وصلكش لهندسه فاكيد هو شايلك حاجه ثانيه، اكيد انت ليك احسن. فانت لو خايف دلوقتي اللي انت عايز تخش هندسه بس خايف من علم الرياضه، خايف من امتحان الماس، خايف دماغك تعطل، ما تخافش من اي حاجه، اعمل كل اللي عليك وخش عماره بقى. بص هي عماره عامله زي البطيخ، كل واحد وحظه، يعني انت اشتريت بطيخ من عند نفس الراجل انت وحظك، ده نفس الحكايه في عماره. المشروع عامله هو نفس الشخص، بس بيروح للدكتور ده ياخد ممتاز، يروح للدكتور الثاني مرفوض، يتعاد، ما تعرفش ايه اللي بيحصل. والمصحف هي كده، ما بلاش دكتور ودكتور، معيد ودكتور بيبقوا شغالين مع بعض، بيبقوا سيكشن كامل، تمام؟ انت بتقعد تتابع عن المشروع بتاعك، تروح للمعيده بالمشروعك تقول لك تمام تحفه بس اعمل الحته دي وكده، ما تغيرش اي حاجه، تروح للدكتور يقول لك ايه القرف ده، ايه القرف ده، وعكس اعكاس، لو الدكتور قال لك ايه الحلاوه دي المعيده تقول لك مقرف، المعيده قالت لك حلو الراجل يقول لك وحش، ما تعرفش هما بيبقوا عايزين ايه، لدرجه ان انت بتحس في الاخر ان المشروع ده مشروع الراجل هو اصلا اللي عامل فكرته وانت اللي بترسمه له، بس هو في نفس الوقت مش عارف هو عايز ايه، فما بتبقاش فاهم اي حاجه، رايح جاي عمال تشتري في ورق، تطبع في ورق، ترمي في ورق، وتقف على الترابيزه ظهرك يتكسر، وفي الاخر يقول لك زي الزفت، وانت بتبقى عايز تشتمه تضربه، بس في الاخر هي اصلا الدرجه في ايديه، فانت ما تقدرش تعمل له حاجه. طب هو عماره بقى فيها امتحانات ولا لا؟ بس احنا عندنا امتحانات بس مش قوي، يعني ما ينفعش نمتحن في الميد ترم، هو الامتحان كله لود الامتحانات في الفاينل، وبيبقى اصعب من امتحاناتكم، يعني ما تخافش. انت عندك مشكلتك، عارف مش عارف، انا بقى مشكلتي هلحق ولا مش هلحق، دي حاجه ثانيه بقى، وغالبا ما بنلحقش، فدي بتبقى مشكله. ده غير انت ممكن تلحق والدكتور ما يعجبوش مثلا فكرتك في الاخر فتشيل، خلصت خلاص. بس في الميد ترم بتاعكم بيبقى عندنا رحمه بقى، احنا اصلا بنبتدي الميد ترم بتاعنا بعدكم على طول، انتوا تخلصوا الاسبوع بتاعكم احنا بنبتدي الاسبوع الثاني على طول، هو كده هتلاقي تحسوا قانون. وحتى في الميد ترم بتاعكم الراحه بتاعتنا هم يومين بس في الاسبوع، يعني اللي بيتلغوا مثلا المواد مدني اللي اتلغت دي في الاسبوع ده تغيبهم، بتقعدهم في البيت عادي، بس بتشتغل برضه على المشروع، فيعتبر مفيش راحه قوي يعني، عشان انت اصلا مش هتلحق تخلص. فدي عماره، ويجي في الاخر واحد يقول لك فرافير، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، انا اقف معايا سيكشن واحد انت هتعيط لي بس مش اكتر. في الاخر الدنيا مش هندسه وطب بس، كل الكليات. يعني انا شخصيا مستغرب ازاي ان كليه زي تربيه يبقى مجموعها منخفض ويقولوا عليهم فشله، دول
دول اللي بيطلعوا كل واحد شاطر في شغله، هم دول اللي بيطلعوهم، هم دول اللي اصلا من الاول بيناموا عقلهم. فانا مش عارف ازاي اللي احنا بنقول عليهم فشل اساسا. فما فيش كليه ملهاش لازمه، اختار الكليه اللي انت بتحبها، اختار المجال اللي انت بتحبه. وانا كده خلصت. لو انت لسه جديد على القناه بتاعتي هتلاقي دايره عليها صورتي، معلش على المنظر انا اسف، بس هتدوس عليها هيطلع لك شريط، دوس سبسكرايب بس، واستنى بقيه الفيديوهات ان شاء الله. كان معاكم محمد احمد، سلام.